بطاطس عمان. شفنا عليها هواي فيديوهات بسلطنة عمان. اليوم راح نسويها على الطريقة العراقية، نجرب بطاطس عمان بس في بغداد وعلى الطريقة العراقية. اول شيء نفتح الشبس بهذا الشكل. ايش راح نسوي؟ هم يخلون عليه لبن، احنا شو راح نخلي هم عليه؟ يخلون عليه لبن وشطه، احنا راح نجربه لبن شنينه. يلا. بسم الله. بسم الله. خلي عليه لبن شنينه. الله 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 الله، انا اتوقع الطعم راح يصير خيال. الاول هيك شوية. ايش لازم؟ شلون طريقة هذه؟ شوية، اويلي الريحة، شوف مشمه بشمه. ما شاء الله تبارك. ونجرب باع ويا بعض بلبن الشنينه. بسم الله الرحمن الرحيم، هاي على الطريقة شوف، شوف. العراقية. نقع بلبن الشنينه. يا الهي الطعم. بسم الله. شنو هاي؟ اتحداكم اذا ما وقعتوا، اتحداكم. يعني صدق طعم خيالي. شايفين لبن شنينه حموضه والشبس هذا بالفلفل بشوفه شلون منقع، بشوفه. أحمر. بشوفه. تحية خاصة للعمانيين.